عجينه وحده برك، درت فيه 3 décorations. هذا مكان chocolat blanc، chocolat au lait، والاخرى تانيك chocolat au lait، ودرت لها الخطوط. شوفوا tellement كان جنبس شغل جا هشيش هكا، كنت نتعامل معاه بسهولة، تمسو تمسيه يتكسر، من داك انا نكون glacé في الحبة شغل تتكسر لي tellement خفيفة tellement. هيا من بعد وليت غير نسايس فيه هكا، heureusement الشغل نعرف نسايس الحاجة. تانيك هاد الموديل شوفوا كيفاش يجي من اللور، وعندها هادوك les gris. normalement راهو عندي un large choix، مانيش كاع رايحة نطيح en panne. هادوما كل زوج يجو كيف كيف كيما راكم تشوفوا. هادوما شريتهم لها خال وهذا ما كان، ولا هذيك ال rose اللي تجي فيها ال doré هكا شغل مثلث في الرقبة. المهم هنا كملت الحديد، فرزت الحالة وجيت وجدت روحي حوايجي وحوايج بنتي ودوشنا bien sûr تدويشه الله الله تاع العيد، وقطعت لها ضفارتيها. وهنايا راهي تحدر في الحنة la première fois ملي تزادت دير الحنة. كنت سبحان الله شوفوا يعني الدنيا، كانت ديرها لي ماما غير انا وحدي هكذا، ودوكا ولات ديرها لي ليا انا وبنتي الحمد لله. تماك شفتوا شحال راهي الساعة، رقدت تولي حطيتها في بلاصتها، وانا نط نعاود نجوز هذيك التنشيفه تاع الصاني bon هكا برك، parce que الحالة كانت مقيه، وماما كانت تكمل تقلاصي لي في البنيون. شوفوا كيفاش يجي هنا، ما كانش هادو اللي راهم مستفين قدام بعضاهم، شو هذيك درت له غاناش من الفوق. كاش نهار نعاود معكم la recette. وهنايا كنت تاني وجدت الفطور تاع غدوه من داك ان شاء الله. رحيت البصل الثوم، حطيت اللحم ودرت les épices وخليته يريح. وهنايا البنيون راني نوري لكم برك هاد الحبيبات قعدوا بلا ال glaçage، باش من بعد كي تقطعوا ال glaçage تجيكم la partie croquante، ومن بعد يجيكم الغاناج معلك و même temps حاجة croustillante من التحت. هنايا normal ça arrive، ما كانش اللي يجوز عيد بلا ديكا، ما كانش. حطيت ال presse وهنا نقول لكم bonne nuit، parce que كنت عييت وكان لازم عليا نريح. درت ال brushing تاعي، وهنا نقول لكم غدوه ان شاء الله باذن الله مع الفيديو تاع اول عيد ليا مع بنوتي الصغيرة. ما بقى لي غير نقول لكم à la prochaine، وتهلاو في روحكم، bye bye.